في حيوانات موجودة في المكان، من ضمنهم التعابين. في اخر فيديو قلت لكم ده هيكون الفيديو الاخير في الموسم، ولكن امبارح صراحه شفت ان في مطر وقلت الجو هيكون حلو، قلت خليني انزل اشوف الاجواء عامله ازاي. انا في جبل فوجيرا في منطقه اسمها الزكت، بشوف مكان اخيم فيه. بصراحه ما كنتش عارف ان هنا في سد، فالاوضاع حلوه صراحه، بس الجو حر ومش عارف بالليل هيكون في مطر ولا لا. الاوضاع رهيبه صراحه، شفت كميه الخضار اللي في الطريق مش طبيعي، في جمال هنا بارع صراحه وهادي المكان. بس لسه عايز اشوف مكان اخيم فيه، لان كل الاماكن اللي دخلتها يا اما قافلينها عشان مناطق اثريه يا اما في ميه كتير فيها، فعايز اشوف مكان اخيم فيه. شايف السد عامل ازاي، والنهارده الشمس قايمه بدورها 100%، بس في نسمه هوا كده حلوه. فهشوف مكان اخيم فيه الساعه 3. درجه الحراره دلوقتي 28، على امل ان هي تنزل شويتين 3. وطبعا لو في مطر ده هتكون عظيم جدا. الاخبار بيقول ان في مطر، بس تاني انا مش شايف اجواء مطر. يعني امبارح كان في رعد كتير ومطرت شويه، فخلينا اشوف مكان اخيم فيه النهارده.
البيكن رول عندي فيها مشكله تقريبا، عايز اعملها كولابريت عشان اظبطها. فظبطت العربيه، هي بتظبط بس بتبقى فرق درجه درجتين، ودي طبعا بتفرق في النوم يعني. فبستخدم الايفون عشان اشوف القعده. الجو رهيب، نسمه الهواء مع صوت الميه والطيور مش طبيعي. في ناس في المية وفي كام عيلة قاعدين، انا مش شايف في حد فيهم هيخيم، فمش عارف اخد راحتي بالتصوير. فهستنى شوية، اعتقد على الجروب هيبدأوا يمشوا عشان محدش يطلع بالغلط في الفيديو يعني. مش عشان حاجة، بس لو هيطلعوا لازم اروح استأذن واحد واحد فيهم اذا كان عنده مشكلة ولا لا، بس مش مستاهلة يعني. انا جعان، عايز اعمل السيت اب النهارده. هعمل ستيك ونودلز. انا ما باكلش نودلز في العادة، بس مش عارف ليه النهارده في السوبر ماركت جت معايا كده، انا عايز اكل نودلز يعني. نقلت العربية صراحة لان في عائلات بدأت تيجي كتير، ما كنتش هعرف اصور هناك، بس كويس ان انا نقلتها. معلم، شايف الخضار؟ لما دخلت ما شفتش المكان ده. شايف الخضار عامل ازاي؟ سامع؟ اوف، والله والله مش طبيعي. والريحة نفسها فيها من الريحان، او في زهرة كده، ريحة مش غريبة عليا، بس مش عارف الورد ده كله ايه. وانت داخل حاطط لك تعليمات كتير، ممنوع طبعا النار تتحط على الارض، واللي التعليمات اللي احنا عارفينها، بس مش حاطين علامة ممنوع التخييم. وحاطط لك ان في حيوانات موجودة في المكان، من ضمنهم التعابين اكيد، لان في ميه وفي خضار، فدي تقريبا بيئتهم يعني. فالامور تمام. لو جيت ومشيت في حاجه زي كده، حاول وانت ماشي تعمل، فاهم، تعمل صوت. مفيش حاجه مؤذيه ليك، مش هتجولك مخصوص يعني، ولكن انا ضيف في المكان، فاكيد ده مكانهم مش مكاني انا. ده اللي انا عارفه. لو عارف ان في تعابين في المكان وانت ماشي بس بتعمل صوت، تديهم علامه اللي انت موجود، هما بيبعدوا عنك. اللي انا عارفه ان هو مش هيجولك عشان عارفين ان انت موجود، الا لو انت اذيتهم. ده اللي انا عارفه يعني. فان شاء الله ربنا يستر. انا هبدا السيت اب عشان عايز اعمل اكل.
الاكل مش طبيعي. انا اول مره اجرب موضوع النودلز مع الستاك، سريعه جدا وطعمها تحفه صراحه. هو اكيد اختيار مش صحي تماما، ولكن يوم يعني فاهم مش هيفرق كتير. سامع الصوت عامل ازاي؟ مش طبيعي، بيهدي الأعصاب بطريقة مش طبيعية، والسما صافية وفي كمية نجوم مش طبيعية. أنا هروح أستريح شوية وأطلع أنام، لأن ما نمتش كويس امبارح صراحة، وعايز أنام. لسه بدري دلوقتي، يمكن الساعة 8:30، بس أعتقد على الساعة 9 خلاص أنا هطلع الخيمة. فبشوفكم الصبح. صباح الخير. المكان ده عالمي صراحة. النومة كانت هادية، وانا نمت ان انا ما كنتش نايم قبلها بيوم، فما حسيتش بأي حاجة صراحة. بس الهدوء هنا مش طبيعي، والخضار مش طبيعي. معرفش في الكاميرا طالع ولا لا، بس انت لو شايفين الخضار اللي طالع في الكاميرا ممكن يكون حاجات خفيفة، ولكن كتير جدا في الارض. تاني معرفش ايه الزرع ديت، بس كتير، والريحة عاملة ريحة حلوة قوي قوي يعني. وفي اغنام كتيرة جدا في المنطقة. انا هبتدي الم حاجتي واطلع عند البحيرة، لان هنا الهواء بدأ يقل، يمكن عشان الجبال اللي حواليا. معرفش هتمطر ولا لا، بس في غيوم قوية جدا، ودي حاجة كويسة صراحة. المود اللي انت فيه حلو يعني، مديلك احساس جميل يعني. فخليني الم حاجتي واتحرك على البحيرة، عشان عايز اشرب قهوة واعمل فطار.
الفطار كان قوي صراحة. مطرت شوية ودي تاني مرة أجرب إحساس المطر في التخييم. وفي ناس كتيرة جدا في المكان، عائلات وشباب وناس كتيرة في المكان. طبعا عشان في مية والجو حلو it makes sense إن في ناس كتيرة أو المكان يكون زحمة. بس حلو إنك تشوف عائلات مع أطفال جايين أماكن زي ديت. والأحلى كل الناس اللي بتيجي تقعد شوية وتمشي بيلموا حاجاتهم في كيس، مفيش حد سايب مخلفاته من وراه. المكان لحد ما نضيف، فدي احسن حاجة في الموضوع. انا هشرب القهوة واقعد شوية واتحرك. فان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. هستنى رأيكم في التعليقات وبشوفكم المغامرة اللي جاية. سلام.